من تقيأ في رمضان بسبب السعال هل يقضي؟ إذا كان قد غلبه القي وخرج منه القي رغما عنه فصومه صحيح ولا يلزمه القضاء. أما إذا استدعى القي فتقيأ فيقضي هذا اليوم. فإذا كان القي مثلا يعني أدخل إصبعه في فيه ونحو ذلك هنا يلزمه أن يقضي. هو يقول بسبب السعال، لا ندري هل كان القي رغما عنه أم لا. فإن كان رغما عنه فصومه صحيح ولا يلزمه القضاء، وإن كان ليس رغما عنه وإنما هو الذي استدعى القي فيلزمه القضاء.